بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم معنا هونداي فيرنا محرك ال 1.5 سنجل اوفر هيد كام شافت. طبعا السيارة فيها مسفاير، ضغط مضخة الوقود سليمة، بخاخات سليمة، شمعات الإشعال سليمة، الكويل وخيوط الكويل سليمة. جينا قسنا ضغط غرف الاحتراق، شوفوا السندر الأول، الثاني، الثالث، الرابع. شوفوا الرابع كم. طبعا كلهن هذين الجينين ضغطا كم؟ 150 بي اس اي، ضغط معقول جدا. شوفوا ضغط الرابع، أول ثاني ثالث الرابع. شوفوا ضغط الرابع 58 بي اس اي تقريبا. شوفوا حتى لما ندور المحرك كأن الشمعات كلها مفكوكة، تو مفكوكات كلهن ما عدا هنا حاطين الجيج. المفروض يعطي معنا شنو؟ ان السلندر هذا فيه ضغط، يعني صوت المحرك بيفرق معنا، لكن شوفوا كأن الشمعات كلهن مفكوكات. حندور ونشوفه. طبعا صرف الضغط بديد اوف. شوفوا لما ندوره اسمع الصوت. شوفوا الضغط 60 تقريبا بي اس اي. شفت الصوت كأن الشمعات كلهن منزوعات، بينما هنا حاطين الجيج مفروض يعطي ضغط. الصوت يفرق محرك. ديروا بليد اوف. هنحوله هذا من هنا نحطه لك في السلندر الثالث، وشوفوا الصوت كيف يفرق وكم يعطي من الضغط. شوفوا طبعا حطهم في السلندر الثالث، شوفوا الضغط. حندور محرك تسمع الصوت كيف يفرق معنا. اسمع الصوت. في فرق شوي لأن حاطين شمعة واحدة، كأن شمعة واحدة اللي هو الجيش. شوفوا كم قرا معانا، تقريبا 157 160 بي اس اي، قريب 160 بي اس اي. طبعا كذلك قسنا ضغط مضخة الوقود، بدل من نفكه من مسطرة البخاخات فكينا من المضخة نفسها. طبعا فكينا وقسنا من وين؟ من هنا. طبعا نظامها هي غريب شوية. نظامها هنا المضخة تعطي على طول هنا مضخة الوقود في البامب الداخلية، بتمشي هنا، بتدخل وين؟ بتدخل من هنا في الفلتر، بتجي في الفلتر تمشي خط، يمشي وين؟ يمشي المسطرة البخاخات، وخط بيرجع وين؟ هنا على طول لما يدخل جوا يلقى الفيول بريشر ريجريتر منظم ضغط الوقود على طول. لما يزيد الضغط على 50 بي ساي يصرف هن. فهذا نظامه كأنه ريتيرن لس بدون خط راجع، لأن المنظم داخل. السيارات الأخرى تجد هذه داخل يحطوا فيها التوصيلة هذه، لكن هنا دايرينها وين؟ خارج. فهنا المشكلة اللي عندنا تو حاليا وين؟ السلندر الرابع الضغط فيه ضعيف جدا، فهنا لابد نفك رأس المحرك أو السلندر هيد. هذه طبعا شغل ميكانيكي، حتتحول السيارة ميكانيكي يفك ويشوف إيش المشكلة. هذا ما أردنا توضيحه، نرجو أن نكون على إعجاب الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.